سلام. سلام. استاذ ماجد، شلونك؟ اهلا. شو؟ هلا. أستاذ علي، شلونك؟ هلا، وشلونك؟ هاني، شنو الموضوع هذا النصاب 56؟ هذا مسوي روحه مقاول. ايه. اي، هنا رب الكذب، كل ماكو، هجمنا هجم، كل ماكو. سوى. حجي. قضيناها منا ومنا احنا، هاي تدرون بي انا بالمسرح. إيه، بالضبط. لميناها منا ومنا انا. كفيلك الله، الربع ما اصرفه زايد هيك علي. نعرف. اخذنا لنا قطعه قاع. اخذنا لنا قطعه قاع ما بيها شيء، بنيناها طابق الفوق، الطابق مال اخويا. زين، قاعد فوق. ما احس لك الا انهجم، واربع اولاد راحوا من عنده وعنده انا ولد. مهاجم طابق أخوه. حسبي الله ونعم الوكيل. لا، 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 احترم واكبر نفسك. قفاص. أنا صرت- زين، حسبي الله ونعم لا، الوكيل. احترم نفسك. انت ابتسم. حسبي الله ونعم الوكيل. زين، كان احترامك. هو هذا اسلوب؟ كان احترامك هذا انت. اسلوب؟ تعال تعال بابا، تعال. زين. تعال تعال. حسبي الله. شنو هذا؟ صح لمن، صح لمن، صح لمن، عفوا عفوا عفوا، خلي يولي. الله لا يوفقك يا زلمه، الله شو يسوي فيك؟ بعد شهرتك، بعد شهرتك، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك. تعال تعال. الله. تعال، عفوا عفوا ماجد، عفوا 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 ماجد، عفوا عفوا. الله لا يعطيك. قوم انت، قوم قوم قوم، لزموه العمل. عوفني. لزموه لزموه لزموه، جيبوه جيبوه جيبوه. كاظم مدلل، كاظم مدلل، كاظم خفيف، كاظم مدلل ماجد، كاظم تمام، اختراع. يا اخي ما مقتنع بيك. انتبهت وعندي تصوير، قلت انتبهت من فوق لهيب. ماجد، كنت ويانا في برنامج واحد المبدعين، شو اسمه البرنامج؟ عمي، هاي واحد المبدعين، اقعد. اقعد، هاي واحد المبدعين 56. 50 طابق.